السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عدنا لكم من تطبيق لينس استوديو. معنا اليوم شرح عن عدسات تغيير لون الأظافر أو النيلز. ندخل على المكتبة، نكتب نيل بهذه الطريقة، نختار نيل تراي اون، نعمل له امبورت. راح يكون بهذا الشكل مثل ما تشوفون قدامكم. كيف نغير الألوان؟ ندخل على التايتل ومن ثم نغير اللون اللي نبيه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.